هل تعلم؟ هل تعلم؟ هل تعلم؟ هل تعلم؟ هل تعلم؟ هل تعلم؟ هل تعلم هو برنامج يطرح حقائق للمؤمنين. أخوي وأختي، أهلا وسهلا بكم بلقائنا جديد بهل تعلم. حكايتنا اليوم بعنوان: هل تعلم أن المعرفة تقودك للعمل؟ يسوع المسيح يختم موعظته على الجبل بمثل يشدد على أهمية الطاعة، ومو كافي أنه نسمع هاي الأقوال وبس، والمطلوب من عندنا أن ننفذها عمليا. والتلميذ اللي يسمع وصايا الرب المفروض أنه يعمل بيها، مو بس يسمع. وهذا الشيء اللي قال عنه الرب يسوع لما وضح هذا الأمر برجل عاقل بنى بيته على الصخر، بيته وحياته مبنية على شيء متين وصلب، لما تصدم الريح والأمطار ما يسقط لأنه ثابت. خلونا نقرأ اللي قاله الرب يسوع بهذا.